قليل مع طارق مراد على IFM أحلى راديو. سويفر حضر فاتوراتك أون ليني بكل أمان. مرحبا بكم معنا في خطوة على IFM. خطوة لو ماجازين دو لونتربرونيا. لو ماجازين انتربرونيال نبجلوا للشركات، نبجلوا المؤسسات الصغيرة خاصة باش يسمعوا على الأخبار اللي تهمهم كل جمعة في IFM. اليوم بالذات باش نكون عنا أقل ترام من العادة تعرفوا في خطوة ماجازين دونك فورما فيه كل شيء مسجل الجمعة كاملة، ونلقاو لي روبورتاج نتاعنا لهنا نهار الأربعاء من 7 ل 8. من اليوم بالذات باش يكون البرنامج تيماتيك، باش يكون فما اقل تيران خاطر باش نتلهيو بقطاع معين، قطاع ما ينجم يكون كان حي على الاخر. القطاع هذا نلقاو فيه الحياه، اللي على خاطر الثقافه هي الحياه، وعلى خاطر لي زار دو لا سين في قلب التجربه الثقافيه، كي ليشانج كي ليكسبيريونس، وانت قاعد قدام عباد قاعدين يعيشوا في اللحظه هذيك، ما ينجم يكون كان حي. ان توكا باش نخصلوا زوز فقرات اليوم للثقافه والمشاكل اللي يتلاقيها الثقافه الفتره هذيا مع الكوفيد. حكايه غرام دونك باش تكون عندنا ان انتربرونور اللي امن بالثقافه، عطى روحه للثقافه، تنشوفوا باش يكمل معاها ولا فما طلاق في الثنيه ان شاء الله. لا ولا روبريك حتى انت يهم الناس الكل حاله الثقافه اليوم، باش نحكيو على مشاكل ورهانات الثقافه مع وبعد الكوفيد. اولا خلينا نعرفكم بضيوفنا باش نبداو قبل كل شيء بمديره دونك ليسباس الحمراء. اسباس مزيان برشا في بلاصه كي تمشي لها تحس بالمدينه وتحس بالبلاد وتحس بالثقافه منين جايه. سيرين قانون نشرحوا لك. يعيشك ميرسي بوكو طارق بور لانفيتاسيون. الوغ باش نحكيو بعد برشا سيرين على اللي صاير الفتره هذه، وخاصه انتم اصحاب الفضاءات الثقافيه اكثر حد مسيتوا. بيان سور القطاعات الكل، لكن احنا اوني لي بلو فراجيل. سي كلير. اي بي الثاني باش نتعرفوا عليه ديريكتومون في حكايه غرام، على خاطر هو اللي خصصنا له البورتري نتاع اليوم. نتعرفوا عليه ديجا تو سويت في الروبريك هذيا حكاية غرام. ونتعرفوا على وسيم الغزلاني. وسيم شنو احوالك؟ صباح تعرف على السلامة. هبطك الميكرو يا وسيم، نعرفك من السنة انت الاكثر بالصورة اكثر من الصوت. ريت والله ديما تقولوا لي هبط الميكرو. الوغ وسيم الغزلاني دار الصورة مشروع مزيان برشا وفريد من نوعه في تونس، وحتى نجم نقول في المغرب العربي، خاطر ما ريتش برشا ديزيسباس كيفو. كان تعرفنا ساعة بروحك قبل وبدايات دار الصورة. انا اسمي وسيم غزلاني، دونك بديت اون طونك فوتوغراف في 2010، ومن بعد الثوره جات الحلمه نتاع دار الصوره. دونك جات الفكره نتاع نحلوا ان اسباس مختص بالصوره الفوتوغرافيه على باز، ومن بعد حلينا على ليميتي الاخرين، والحلمه هذه بدات في 2015. في 2015 تو انت تكوينك في التصوير ولا علاش بالضبط اخترت التصوير؟ خاطر العباد يقول لك فماش واحد معنا يحب يربح فلوس تو سويت ويخمم في الثقافه. انت اخترت بينات تكوينك ولا غرامك، والا انت تمن من الاول اللي غرامك هو اللي باش يربحك الفلوس، هو باش يعيشك؟ هو غرامي، خاطر انا مانيش متكون في التصوير الفوتوغرافي، معناها بديته كغرام، ومن بعد معناها بالبراتيك بالخدمه وليت لي المهنه نتاعي، ومن بعد اللي هي من المهنه وليت حليت المشروع المختص في التصوير. كان تعرف بدار الصور شنو لقاو فيها بالضبط؟ العباد يتخيلوا عباد شادين ديزاباري فوتو، يتخيلوا ديزيكسبو، شنو اخر اللي لقاو في دار الصوره؟ دار الصورة هو فضاء فيه ان كوركينج سبيس، فيه سال دو بروجيكسيون، معناها ينجموا يجيو يتفرجوا في افلام وفي دي كور متراج، فيه قاعات نتاع تكوين، خاطر احنا ولينا نكونوا زاده في التصوير الفوتوغرافي وفي الليميتي الاخرين نتاع الايماج. اما الاساس بدا لي بالاساس، كيفاش بدات الفكره؟ الاساس بدات سال ديكسبوزيسيون، سال دو بروجيكسيون، وبوتيك ان اسباس دو ترافاي. صراحه انا من العباد اللي يصوروا برشا، دونك نرتاد دار الصوره خاصة الفترة الأولانية، وكانت فما بيبليوتيك تفتق. وسيم وين مشيت هذيك؟ بيبليوتيك وليت بيرو نتاعنا، التوانسة ما يقراوش واحنا نحبوا القراية، دونك خليناها لرواحنا. ريت كيفاش البيبليوتيك مسكينة ديما ما تلقاش بلاصتها الأولانية اللي تصير. الفكرة منين جاتك بالضبط وسيم؟ هي فكرة مزيانة برشا بصراحة، وبرشا عباد من الأول قالوا لا باش تمشي دار الصورة وحكاية فارغة، وقدش فما من واحد ولي فوتوغرافي هما ما يحبوش بعضهم باش يتلاقاو غاديكا وباش يعملوا دي زيفينمون. الفكرة منين جات بالضبط؟ الفكره جات من لي فواياج، معناها انا جاي لوكازيون باش سافرت مع المعارض اللي عملتهم، والمعارض هذوما تعملوا في بلدان اوروبيه، دونك الميزون اوروبيان دو فوتو، لو بال، هذوما كلهم دي اسباس اللي مهتمين بالتصوير الفوتوغرافي وعندهم سنين. دونك كانت لونفي اللي كي نروح لتونس نحل حاجه تشبه لهم.
لا ميزون اوروبيان دو لا فوتو العباد ما نعرفش مزاروها ولا ما زاروهاش كان مشاو لباريس اسباس هايل سيكليكمون معناتها كل 3 4 شهور يبدلوا لي كوليكسيون اللي عندهم غادي وهذه فرصه باش تصاور موجودين في برشا بلايص من العالم يجيو الغادي ويكونوا اكسبوزي ويتلاقى معهم الببليك حاجه مزيانه برشا. انتم في لي زيكسبو عملتوا بالضبط وسيم؟ احنا في الاكسبو بدينا بالقوي بدينا بين اكسبوزيسيون في لي رونكونتر دار في فرنسا وجات الاكسبوزيسيون تعملت في تونس فيوز اوف تونيزيا. خدمنا زاد اكسبو مع ماغنوم اللي هي من اكبر لي زاجونس لا كي نحكيو على الروبورتاج نحكيو على ماغنوم وخدمنا زاد مع الورد بريس فوتو زاد جبنا اون اكسبوزيسيون اسمها ريبورتينغ تشينج اللي تلم مصورين من تونس والمغرب والجزائر ومصر ونيجر اكسترا. دونك بدينا بالقويه في الاكسبوزيسيون. وداير نذكر وقتها كانوا لي زيفينمون مرتدين على الاخر معبيين لي زيكسبو جبت برشا الانظار وسيم. لكن اسكو النظره نتاعك قعدت هي بيدها؟ نعرفوا من الاول بالكل فما النفحه الاولى وكالضربه الاولى، اسكو قعد الريتم هو بيدو واسكو نظرتك للمشروع قعدت هي بيدها ولا تطورت بالوقت؟ اون فيت الحلمه كي تبدا ديما تبدا مبنيه على حاجه ماهيش تشبه للواقع. دونك عشنا فيه الحلم هذه عشنا فيها عامين وبعد بعد عامين فهمنا اللي مشروع كيما دار السورة لازم يكون شركه ثقافيه تدخل فلوس باش تنجم تعيش باش تنجم تكمل تعرض مصورين. ما نجموش نقعدوا نخدموا كان بالمعارض وبالليزارتيست اللي يجيو اللي كانت كنا مفروض علينا نخموا في ان بيزنس بلان واضح معناها نتاع بروجي كولتوريل ينجم يدوم وينجم يخدم عباد وينجم ينتج. شنو اللي تزيد بالضبط باش تربحوا فلوس؟ مثلا نتخيل لي زيكسبو ما يدخلوش برشا فلوس في تونس، البيوع نتاع لي زوفر كيف ما يدخلش ياسر ومصروف نتاع فضاء مصروف كبير ياسر على الاخر. دونك شنو اللي زدتوه باش تربحوا فلوس باش المشروع يكون مربح؟ اون فيت زدنا بدلنا الاسباس عاودنا ريمناجمون دو الاسباس. دونك كيما قلت لك قبيله زدنا ان كوركينغ سبيس زدنا اون بيفيت وقهوه ولات زاده معناها تدخل لنا فلوس. زدنا الفورماسيون التكوين اللي هو زاد ولا بارتي كبيره معناها من المدخول نتاع دار السورة. وتحلينا زاد على لي بايور دو فون على لي فينانسمون دي بروجي. دونك ولينا نخدموا دي بروجي ما عادش كان دي اكسبوزيسيون. وهنا نشوفوا حاجه نستناوها ديما في ميدان الثقافه على الغالب ما نجموش نعيشوا كان من المداخيل كهو. دونك فما كيف وهي حاجه عاديه وفي العالم اجمع دي فون يجموا يشاركوا تشارك في دي بروجي وتربحهم وانت بالطبيعه هذا يمكنك سي با دو ميسينار هو مش يعطيوك فلوس لا حتى شيء يعطيوك فلوس باش تخدم في بروجي معين وهذا يمكن البروجي انه يلقى التوازن نتاعو. خاطر باش نعملوا على المداخيل كهو صعيب ياسر. نسالك سؤال محرج شويه ميساج وسيمه في المداخيل نتاعكم قداش يمثلوا لي فون وقداش يمثلوا المداخيل الخاصه؟ لي فون يمثلوا 60% والمداخيل الخاصه 40%. دونك احنا قاعدين نحاولوا باش نخلطوا مع قد يوليو 50-50 حتى نوصلوا الحلمه زاد يولي الاسباس يخلص روحه بروحه معناها ما عادش نلتجئوا للي فون باش يعيشونا نوليو نلتجئوا لي فون باش نعملوا مشاريع. وسيم غزلاني نتذكر الصور الاولى نتاعو كي كان يهبطهم، نتذكر اسمه كي كان موجود في ساعات دي كالندريي انويل وكل شيء. من اللي كان مغروم شدد المصوره نتاعو ولا شدد شركه ومؤسسه ثقافيه؟ التطور هذايا ما ندمتش عليه وسيم. اسكو اليوم انت فرحان انك دخلت في لافونتور هذايا؟ خاطر نعرف برشا عباد خاصه في فتره الكوفيد ولاو يقول لك سمول از بيوتيفول ولاو يخموا يرجعوا ديزيكسبير ولاو ما عادش يحبوا يبعثوا مؤسسات. انت شنو احساسك اليوم؟ انا سانسيرمون معناها مالغري الوضع صعيب فرحان اللي مشيت في الاختيار هذا على خاطر اليوم انا الحلم نتاعي اللي تكون فما اكثر من مؤسسه تشبه دار السورة خاطر بذاك نجموا ننهضوا بالقطاع نتاعنا. ونتصور زاده اللي دار السورة عطتني برشا حاجات معناها سي ان اسباس اللي انا فيه تعلمت فيه برشا حاجات معناها كيما قلت لك اوتوديداكت حتى لا جيستيون ميم دو لونتربريز ما كانتش عندي تعلمتها سور لو تا. دونك ما يجمع بيناتنا يقول عليه مهف برشا راهو في الجيستيون فازي تعمل هكا مهف لا ولا والله سي فريمون سكون ابيل ان انتربرونور اتيبيك. معناها انت ان انتربرونور اللي باديها مش افيك دي كونيسونس دو جيستيونير وكل ما انت باديها بالغرام نتاعك لكن القوه نتاعك في الريلاسيونيل فهمت العباد وبك القوه نتاع الفنان نجمت كيف تعدي النظره نتاعك. وهذا سي تري امبورطون. كان انسان كان ان بروجي كولتوريل ما يكونش بورتي باغ ان ارتيست صعيب يعيش. نتصور لا والله مش صعيب طارق انا نجي كونترك في هذه نجم يعيش اما الارتيست هو يعطي الكريديبيليتي للمشروع على خاطر يبدا فاهم لو سيكتور ارتستيك يبدا هو اللي ان براكتيسيان عامل الحاجه هذيك دونك ينجم يعرف شنو النقائص كفنان خاطر احنا بريتو لي سباس نتاعنا يحاولوا يكونوا
بلاصه وين الفنانين ينجموا ينتجوا ينجموا يدخلوا فلوس وينجموا يعيشوا. دونك انت كفنان تعرف روحك شنو الحاجات اللي تمشي معك كيفاش تتصرف. دونك سي مي افيك ان بري معناها غلطنا برشا في الميزون ديماج معناها عملنا برشا غلط وجربنا اما لو بري معناها اليوم يلفو لا بين نقول واحد اي ميسالش قبل كي كنت تغلط عندك فيلم يتحرق ونيجاتيف سافا با اما اليوم عندك ان نومبر ليميتي دو ديكلونشمون في النيميريك وامورك هانيه. وسيم غزلاني معنا دونك لو ديريكتور دو لا ميزون دو ليماج. في كلمه برك وسيم نحبك تجاوبني اعطيني يعني اي صفه تمثل اليوم الوضعيه نتاع دونك الميدان الثقافي. انعاش. وهذا باش يكون بطبيعه موضوعنا بعد شويه في حتى انت يهمك. موضوعنا اليوم في حتى انت يهمك باش يكون الكريز الكبيره اللي يعيش فيها القطاع الثقافي. باش نحاولوا نفهموا ببعضنا مع ضيوفنا. نذكر اللي معنا كيف سيرين قنون ديريكتريس نتاع اسباس الحمراء. نحبوا نفهموا بعضنا كيفاش نتجاوبوا